هنا خدنا تقييم اللعيبه كده سريعا. عندك في حراسه المرمى محمد الشناوي، انا شايف انه ياخد 8 من 10. الهدف الاول كان ممكن يتعامل فيها بشكل افضل من كده. محمد هاني عامل مباراه كويسه جدا من مباراه الزمالك، والمباراه دي برضو دي تحتسب ليه كويسه جدا بصراحه. انا شايف ياخد 9 من 10. ياسر ابراهيم واضح عليه الاصابه، ان شاء الله تكون بسيطه، 5 من 10 للاصابه بس. ياسين مرعي جاب هدف حلو وتمركزه في الدفاع احلى بصراحه، 10 من 10. كوكا يستاهل بصراحة مان اوف ذا ماتش. تحس كده ايه، بيعمل ميني علي معلول صغير كده يعني بيتطور، واضح عليه من مباراة الزمالك، 10 من 10. مروان عطية فلت منك خالص نص الملعب في اوقات كده من المباراة، في افضل من كده، 5 من 10. زيزو عودة حلوة جدا بصراحة من زيزو. انا شايف ان لما بيلعب ناحية اليمين مش 10. يعني هو انت زيزو لما بتلعبه في ناحية اليمين افضل بكتير من ان انت تلعبه 10. هي حتته كده زي ما بيقول لك ايه، ادي العيش لخبازه، 10 من 10. بن رمضان انا شايف ان ده مش بن رمضان اللي اشتريناه وبتاع كاس العالم، عندك افضل من كده، 3 من 10. حسين الشحات انا شايف ان وجوده فارق كتير جدا من بداية المباراة رغم الاصابة، ان شاء الله تكون حاجة خفيفة، بس عمل مباراة حلوة قوي لحد وقت خروجه، 10 من 10. بن شرقي انا شايف بن شرقي 8 من 10 عشان الفاول. هو حطها حلو قوي وكان ممكن المباراة تروح معاك للتعادل، بس هو حط تركيزه كله في الكرة دي. لكن الاداء برضو انا شايف ان في افضل من كده بكتير يعني. محمد شريف مش عايز اظلمه لان اللعب ما كانش من نص الملعب، اللعب كان اكتر من على الاطراف وسجل هدف حلو، 8 من 10. طاهر محمد طاهر ملوش لازمة، من 10. احمد عبد القادر لعيب مهاري جدا، لمسته حلوه قوي للكوره، لو نزل بدري عن كده هيعمل فارق كبير بصراحه، 7 من 10. قفشه تحس لسه في افضل من كده برضه يعني، 7 من 10. اليو ديانج 6 من 10. احمد رمضان بيكم شايل اكتر من كوره ناحيه ال 18 للاهلي، دفاعيا كويس جدا بصراحه، 9 من 10.